Oui. صح خويا، صح يوسف. يوسف، شفناك vous avez fourni beaucoup d'efforts lors du dernier match مع الطوغو. Est-ce que يوسف بلايلي il est fin prêt pour le match تاع غدوة؟ ان شاء الله، bien sûr، كي تجي المنتخب لازم تكون واجد. الحمد لله راني دخلت بكري وين préparé ت. ان شاء الله تشوفوا بلايلي اخر ان شاء الله في كاس افريقيا. يوسف، عملت بزاف باش تكون في هذه الكاس افريقيا، درت des efforts كبار، دروك راك satisfait؟ Bien sûr، راني كانوا qu'est-ce que tu promets للشعب؟ Bien sûr راني satisfait parce que رانا نخدموا باش نفرحوا الشعب تاعنا، نقول لهم نديروا يد في اليد ان شاء الله ولما لا نجيبوا كاس هذه من افريقيا. Déjà راهم في les réseaux sociaux نشوفهم جاو بزاف. Bien sûr، تعرف الشعب الجزائري ça fait plaisir. هذا حنا هكا نفرحوا وين غادي نحطوا كل شيء باش نفرحوا الشعب تاعنا ان شاء الله. بزاف يقولوا بلي la CAN هذه c'est بلايلي ولا parce que بغا ولا ذاك الارادة اللي راه عندك ذاك كيما يقول. ان شاء الله، ان شاء الله غادي تشوفوا بلايلي اخر ان شاء الله. يوسف، l'ambiance هذه ما فكرتكش في مصر؟ Bien sûr، اجواء فكرتني في مصر. راني نشوف الله يبارك الشعب كبير. ان شاء الله نديروا اليد في اليد ونفوزوا بهذه الكاس. ان شاء الله يوسف، صحيح.